هل تظن أنك أخذت المكانة المستحقة لك في الجزائر؟ أنا أقول أنه لما نشوف رد فعل الجمهور من خلال عملي، أقول لا، ما أقدرش نقول نلت، يعني صعيب كلمة نلت، لأن الفنان ولا أي واحد من ميدان تاعنا صعيب أن يقول وصلنا ونلنا. لا لا، donc رانا مازلنا في الحياة، نقولوا مازلنا نتعلموا، كل يوم نتعلموا حاجة. OK فيه رد فعل إيجابي، وهذا يعني حفزني ويشجعني على أعطي أكثر. يعني إذا كان فيه رد فعل، يعني فيه تفاعل، حتى إذا كان شوية سلبي يكون فيه تفاعل، يكون فيه رد فعل، يكون فيه مزج، يكون فيه dialogue بين المخرج ولا الفنان والجمهور اللي يشوف واللي اللي كش يقولوا اللي يعيش مع كش يقول الانتاج اللي يقدمها له الفنان. اذا كان ما في حتى شيء، ما فيش اي تفاعل، هذا يمكن الواحد يتساءل ويقول est-ce que راني في est-ce que يعني راني مليح، راني في le bon chemin ولا لا لا، ولا est-ce que راني ندير في الفن كيما يلزم الحال. Je pense que الخدمه تاعنا c'est maximum de c'est احنا الخدمه تاعنا اول شيء c'est capitaliser ال maximum d'émotions، les émotions، c'est-à-dire المشاعر. اذا الجمهور ما حسش بالمشاعر اللي احنا قدموها له، donc احنا عندنا مشكل، احنا انا ولا واحد اخر، كاين مشكل في الرؤيه، مشكل في الكتابه، مشكل في الاخراج، مشكل في la façon de transmettre مع ال public تاعنا. Donc ما نقدرش نقول نلت، لكن نقول فيه تجاوب، والحمد لله التجاوب هذا راح يزيد يخليني كيش يقولوا يكون نحس باللي فيه une base، فيه عندي جمهور راهو il m'encourage او يشجع فيا باش نكمل خدمتي.